بجد انا مش مصدقة. اخيرا اهلنا وافقوا ان احنا نروح رحلة. بجد النهاردة احلى يوم في حياتي. وانا كمان. بصوا، اهم حاجة ما نعملش اي حاجة تضايقهم، عشان بعد كده اما نطلب منهم ونقول لهم نروح رحلة يوافقوا على طول. ايوه، احنا لازم نعمل كده. اهم حاجة احنا التلاتة نبقى مع بعض، عشان محدش يتوه فينا لوحده. بصوا، ايه رأيكم؟ انا لسه جايبه الفستان ده امبارح. الله، بجد حلو قوي ولونه جميل. لونه لايق عليكي قوي. انا بس عايزه اسالك سؤال. اسالي. انتي ليه دايما بتحبي تلبسي اسود؟ كل حاجه اسود كده، شعرك اسود ولبسك اسود. انا بحب اللون ده، بيبقى حلو قوي عليا. ما تسيبيها براحتها تلبس اللي هي عايزاه. والله هو حلو عليها، انا بس بسالها. افتكرت في سر ورا الموضوع ده. لا لا، ولا سر ولا حاجه، انا بس بحب البس اللون الاسود. بصوا، احنا اهم حاجه ما نعملش حاجه تضايقهم، تضايق بابا وماما، عشان يخلونا نسافر كل شويه كده نروح رحله. يا ريت. انا مش مصدقه ان هما وافقوا. بصراحه انا بقالي شهر كده بقنع في بابا وماما عشان يوافقوا بس ان انا اطلع النهارده. انا مش فاهمه هما مش بيوافقوا ليه. ايه اللي هيحصل لنا يعني؟ احنا طالعين رحله مع ناس كتيره. صح، اكيد مش هيحصل لنا حاجه. هما بس بيخافوا شويه زياده. هما مش عارفين خلاص ان احنا كبرنا ونعرف نعتمد على نفسنا. الله، بجد انا مش مصدقة اخيرا وصلنا. بصراحة المكان حلو قوي قوي. ينفع افضل عايشة هنا ومروحش تاني؟ لا، مش هينفع، لازم نروح. انا مش فاهمة، انتوا جيتوا ليه الرحلة؟ طيب وفيها ايه؟ كنا عايزين نيجي وجينا. بس احنا مكناش عايزينكم معانا. بس الرحلة دي مش بتاعتك، الرحلة دي المدرسة مطلعاها، واحنا كنا عايزين نطلع وطلعنا. انتي مالك بينا؟ المهم بقى، انتوا التلاتة ملكوش مكان تقعدوا فيه. ليه بس؟ ما في اماكن كتير قوي اهي انا شايفاها. لا، انا دول حجزهم لصحابي، بس دول اماكننا الاساسيه والمفروض نقعد فيها. لو رحتوا قعدتوا هناك هقول للمس اللي انتوا بتضايقوني واخليها تروحكوا. لا لا، مش هينفع. بابا وماما لو عرفوا ان احنا عملنا اي حاجه هيزعلوا مننا ومش هيطلعونا اي رحله تاني. طيب خلاص، احنا مش عايزين نقعد. احسن. انا مش فاهمه، هو انتوا متضايقين مننا ليه كده؟ انا حاجزه الاماكن دي لصحابي. طيب ما صحابك اصلا ليهم اماكن. لا، عشان يقعدوا براحتهم كده في اماكن كتيره. هو ايه الظلم ده؟ انا مش فاهمه. خلاص خلاص، سيبكم منهم، تعالوا نروح في اي مكان تاني. ايوه صح، احنا مش هنضيع يوم الرحله على خناقه. بس لما نرجع المدرسه هنوريكي هنعمل فيكي ايه. بجد هتعملوا ايه يعني؟ هنقول للمس عليكي وعلى اللي انتي بتعمليه ده كله. انتي بتضحكيني قوي على فكره. الله، بصوا كده، عمو ده شكله بيعمل سندوتشات وايس كريم. بس هو فين؟ هو شكله مش موجود ولا ايه؟ اكيد موجود، بيعمل حاجه جوه. ايوه شفتي، اهو جه اهو. بس احنا مش هينفع ناكل حاجه من بره. ليه بس؟ انا نفسي قوي ادوق السندوتشات دي.
بابا وماما قالوا لنا ما ينفعش ناكل حاجه من بره عشان ممكن تكون بايظه. وفيها ايه؟ طيب مين هيقول لهم؟ مش بايظه ولا حاجه، شكلها حلو قوي، يلا بس نجرب. احنا اتفقنا على ايه؟ احنا قلنا مش عايزين نعمل اي حاجه تضايقهم عشان يخلونا نروح رحلات تانية كتيره. طيب وهم هيعرفوا منين؟ معرفش، افرض اي حد قال لهم. وممكن الاكل اللي هنا يطلع بايظ. لا ما تقلقوش، تعالوا بس نسأل عمو، نسأله الاكل اللي معاه ده ايه، بايظ ولا لا. يا عمو يا عمو. نعم يا بنتي. هو الاكل اللي معاك ده حلو صح؟ مش بايظ؟ لا اكيد، ده انا لسه عامله من شويه. خلاص بقى، انا عايزه اجرب من الاكل ده. طيب ماشي، وانا هجيب معاكي حاجه كده. وانا كمان. ما تخافوش، مش هيحصل حاجه. ايه يا عمو، انا عايزه رز بلبن من ده. وانا عايزه سندوتش من اللي هناك ده. وانا هاتلي ايس كريم. بس كده 5 دقايق وكل حاجه تبقى جاهزه. الله، الرز بلبن شكله حلو قوي. عمو بس اهم حاجه ما تحطليش على الرز بلبن زبيب عشان مش بحبه. حاضر يا بنتي. انتي غريبه قوي، في حد ياكل رز بلبن؟ ايوه انا بحبه، فيها ايه؟ اهو اتفضلي يا بنتي. الله، الايس كريم طعمه حلو قوي. اهو السندوتش تحفه. يا عمو يا عمو. نعم يا بنتي. هو انا مش قلتلك ما تحطليش في الرز بلبن زبيب؟ طيب ما انا ما حطيتلكيش. امال ايه ده يا عمو؟ هش الدبان اللي على الرز بلبن يا بنتي. ايه دبان؟ لا لا، ده بيهزر، مفيش حاجه. بس بصراحه الاكل حلو قوي. اهم معلش، ينفع تغيرلي الرز بلبن ده؟ مش عاجبني قوي. هاتلي سندوتش. حاضر يا بنتي. اوعوا حد فيكم يقول لبابا وماما ان احنا جبنا اكل من برا، كده ممكن ما يخلوناش نسافر تاني، نروح اي رحله. لا محدش يقول خالص. حاضر مش هنقول. واوعوا تقولوا ان انا قلتلكوا يلا نجيب. ماشي. هو انا ينفع اقولكوا على حاجه بس ما تزعقوليش؟ قولي، في ايه؟ بصراحه كده انا حاسه ان أنا بطني بتوجعني. ايه ده؟ وانا كمان. بس كنت خايفه اقولكوا. وانا برضو. الاكل ده شكل فيه حاجه بايظه. طيب احنا نعمل ايه دلوقتي؟ انا عايزه اروح حالا. نروح فين؟ طيب انا بطني بتوجعني جدا، عايزه اتصل ببابا او ماما يجوا ياخدوني. ايه؟ تتصلي بمين؟ دول لو عرفوا انتي مش عارفه يعملوا فينا ايه. احنا لازم نستحمل شويه لحد الصبح، مش هينفع كده. لو عرفوا هيزعلوا جدا مننا ان احنا عملنا كده. بس انا بطني وجعني جدا، مش هقدر استنى لحد الصبح. وانا كمان. وانا. معلش، انا السبب، انا اللي خليتكوا تسمعوا كلامي وتجيبوا اكل من عند الراجل ده. بصراحة الاكل بتاعه كان شكله بايظ من الاول، بس انا كان نفسي ادوقه. ايه يعني انتي كنتي عارفة ان هو بايظ؟ الرز بلبن كان عليه حاجات وحشة كده، عشان كده بدلته.
طيب ليه ما قلتيش ساعتها؟ ما كناش كلنا. معلش انا اسفة، ما تزعلوش مني. احنا اللي غلطانين، احنا المفروض كنا نسمع كلام بابا وماما وما نجيبش اكل من بره زي ما قالوا لنا. صح، انا ما كنتش عارفة ان كل ده ممكن يحصل. انا قلت اكيد مش هيحصل لنا حاجة. طلع بابا وماما عندهم حق في اللي بيعملوه. احنا مش كبار ولا حاجة ومش بنسمع الكلام. بصوا، احنا لازم نتصل ببابا وماما، مفيش حل غير كده، عشان يجوا يشوفوا هيعملوا ايه. بس كده يزعلوا مننا قوي. ما قدامناش حل تاني غير كده. طيب اوعوا تفتنوا عليا وتقولوا ان انا اللي اكلتكوا الاكل ده. ما تخافيش، مش هنقول حاجة. انا جبتلكوا الادوية اهي. ايه ادوية لايه بس يا بابا؟ انا عرفت من المستشفى ان انتوا كان جايلكوا تسمم انتوا 3. لا لا، تسمم ايه؟ دول اكيد غلطانين مش احنا. مش انتوا كلتوا ايه برا؟ ايه، احنا ما كلناش حاجة يا ماما. ايوه، ما كلناش من ساعة ما طلعنا. انا مش عايزكم تكدبوا. بصراحة بقى يا بابا، احنا كلنا من برا والاكل كان بايظ، عشان كده حصل لنا كده. هو انا مش قايله لكم قبل ما تطلعوا ما تاكلوش اي اكل من برا؟ احنا اسفين يا ماما، كان نفسنا بس نجرب. احنا عارفين ان احنا غلطانين، بس ما تزعلوش مننا. احنا مش هنعمل كده تاني يا ماما، بس بقوا خلونا نروح رحلة تاني. لا خلاص، دي اول واخر مرة. خلاص يا ماما، احنا اتعلمنا من غلطنا ومش هنعمل كده تاني. ما تزعلوش مننا بس. طيب خلاص. بس بصراحة الرحلة بتاعت النهاردة كانت حلوة قوي قوي قوي. يلا نحكي لكم عملنا ايه. كانت تحفة، والاكل كمان كان حلو قوي برضو. بهزر معاكي يا ماما. خلاص بقى، ما حصلش حاجة واحنا كويسين اهو. ماشي، الصبح نبقى نتكلم، وابقوا احكولي بقى عملتوا ايه في الرحلة دي.